السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نشرح لكم طريقة حجز موعد في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بطريقة سهلة وبالخطوات باش تقدر دير الموعد ديالك بلا ما تمشي وتضيع الوقت ديالك والفلوس ديالك في الوكالات، ديك 20 درهم ولا 15 درهم. المهم خليك معايا حتى الاخر باش تعرف الطريقة الكاملة. الرابط الموقع غادي نخليه لكم في صندوق الوصف او في اول تعليق، غيديكم لهاد la page. اللي بغى يدير بال français ها هي، اللي بغى يردها بالعربية غيكليك هنا. نفس الطريقة تقدر ديروها على التليفون، ما كاين بو مشكل. المهم نردوها العربية، كتجي هنا لهاد الاختيار اخذ الموعد، كنضغطوا عليه، كتجي لهاد الاختيار الجهة، كتمشي كتختار الجهة اللي فيها انت. مثلا حنا جهة الشرق، نختار الجهة الشرقية. هنا المديرية، نختار مثلا المدينة ديالي، الناظور، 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 ها هي. طبيعة الموعد كتجي هنا كدير الاختيار، كتختار شنو عندك، شكاية ولا شكاية مشغلين. أنا غنختار طلب الشواهد الغير متوفرة عن البعد، نضغط عليها. الخدمة كتجي كتختار هنا شنو عندك، أنا عندي مثلا طلب شواهد الغير متوفرة عن بعد، نكليكي عليها، كنضغط على هذا الزر هنا، أنا موافق على شروط الاستخدام. الخطوة التالية، هنا كتختار التوقيت والتاريخ ديال الموعد ديالك، يعني أقرب موعد 21/5، بعيد بعيد بعيد. المهم على سبيل المثال نختار 21، أنا نختار الساعة 29 دقيقة. كتجي هنا كدير نمرة د la carte nationale ديالك، هنا كدير الاسم العائلي ديالك، الاسم الشخصي ديالك، العنوان، البريد الالكتروني، الهاتف، وكدير الموافقة على الحجز، كتضغط عليها كتخرج لك الورقة.